من كلمات الشاعر مطلق عبد الرحمن الجبيري العمري، وهي مرسلة ومهداة إلى الشاعر والخال قاسم راجح الجبيري العمري أبو صبري. يالله يا رب سالك أنت راحم وبار، تغفر وتعفو وترحم حين لجد الطار. نحن بحفظك وعافيتك نفوت الخطر، نحن عبيدك وخطاؤون تاره بالتار. مرحب يا الخالمة شنت شعاب المطر، وسقى بها الوادي ذي كمله ما شاف الغزارة. وسقى بها الحيد والقاره والشامخ ثمار، والقاهر المعتلي وداها مثل عثار. انته مكانك علالي فوق سطح القمر، وقباتنا شما سديده أينما جات دار. الله نجاك يا خالي وهذا قدر، في لك صنايع جميلة مخفيه لك للبشارة. وأنت مبصر وليس عما بحكمة بصر، فزعات منذ القدام والصغر يفهم الإشارة. سيبك من ذا الوقت الحاميه بايفر، ذي لا سمع مشكلة يوقد لها بهذا نار. الصدق عنده حنف والكذب عنده شطار، ثعلب مراوغ وماكر مثل جرذ الخضارة. عند العزايم بخط النار جنب الوذار، يشن حربه بلا رحمه بوسط المغارة. ويشم بارودها حامل واطيس اعتذار، يا قهر قلبي على شاجع قاتل وسط غار. يا خال قاسم سمعت بياته تحكي ضجار، مسجون آهاتنا بوسه بداخل عماره. واهتز بمجلسي واهتز سقف المقار، واهتفت ببيات موزونه برص العبار. ما حد عليها سلي أكثر جميع البشر، لا عاد بالليل راحة لا ولا في نهار. كم ظل قلبي حزين بأسر ذاك النمر، التاج عالراس ابو فارس سالي للنمارة. يا رب طول بعمره هون عليه الضجر، واشفي مصاب الأسد حامل رموز الصدر. واليوم خالي بلا الله بأخذ النظر، وسمعت آهات له مأسور داخل وكار. ما يبتلي الله في عبده بأخذ البصر، إلا ويرجى بها منه بيوم النشار. إلا ويرجى بها منه بيوم النشار، إلا ويرجى بها منه بيوم النشار، إلا